الحاجة ديما نقولوا الحمد لله يا ربي، victoire باهيه، خلينا نكملوا الرحلة حتى في ال championnat، خلينا نكملوا مرتاحين وباكثر confiance. ما نكذبش عليك، دخلنا دخله ماهيش باهيه. اول première mi-temps ما كناش مريقلين، نجموا نقولوا deuxième mi-temps دخلنا بروح جديده، الحمد لله يا ربي. دخلت عازم، دخلت باش نعاون اصحابي. centrage باهيه مع نداد بقرب، لازمني نكملها في ال cage. الحمد لله يا ربي، فرحت جمهور، فرحت صحابي، فرحت l'entraîneur. ان شاء الله ديما كي منتصرين بقدره ربي. برشا عباد سالتني على RH. ال RH هي رضا وحمدي، راجل في مقام بابا، نعزه ونقدره، والبونتو نهديه لي هو زاد. مش حكاية سر، انا بطبيعتي خارج من الجمهور، خارج من ال curva nord. كي وليت senior، طلعت senior، لازمني خويا وين نماركي نرجع للبلاصه اللي خرجت منها. الحمد لله وكهو.